السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غنشوفو نماذج ديال الفرد رقم 1 خاصة بالجذر المشترك هي الفرنسية في مادة الفيزياء والكيمياء. إذا هنا كاينين تقريبا 7 ديال النماذج وإن شاء الله غنديرو لا كوريكسيون ديالهم كاملين. بالنسبة للنصائح ديال الامتحان، تقدر تستعمل آلة حاسبة يعني غير قابلة للبرمجة، وكذلك يجب إعطاء التطبيق الحرفي قبل التطبيق العددي. هادو هما المعلومات باش غادي نخدمو. بالنسبة للنموذج رقم 1 هو هذا، فيه دائما لا شيمي تتكون 7 نقاط ولا فيزيك تتكون 13 نقطة باش يكون المجموع ديال الامتحان هو 20/20. دونك بالنسبة لا شيمي هي هادي البارتي الأولى فيها لي كيسيون دو كور، يعني فقط نعطيو تعريف ديال لي سبيش شيميك. بوي غادي نعمرو هاد الجدول هذا. بالنسبة لا ليكور دو فيني شنو تدير؟ mettre en évidence quoi sulfate de cuivre anhydre، بمعنى كبريتات النحاس اللامعي. شنو تجبد لينا؟ يعني شنو تنديرو التيست باش نجبدو شنو اش من سبيش شيميك. ثم بارتي 2 سي ليكستراكسيون، بالضبط ليكستراكسيون نستعملو هاد المونتاج هذا، غنعطيو السمية ديال هاد لا تكنيك كلها. بوي دوزيامون ليجوندري لو شيما دي مونتاج اوتيليزي. ليجوندري زعما تعطي السميات هذيك رقم 1 و 2 و 3 الى اخره اللي كاينين في الشكل، سنعطيوهم السميات ديالهم، هذا هو ليجوندري. بوي فينالمون كيلي لو رول دو بيير بونس. لي بيير بونس هما واحد يعني الحجيرات اللي كنديرو في هذا البالون، في هذاك البالون. دونك شنو لو رول ديالها؟ بطبيعة الحال هادشي راه كاين في الدرس، انا نحط لكم الرابط ديال الدروس، يعني فقط يعني غادي تشوفوا دوك الدروس غتجاوبوا على الاسئله كلهم. هنا في السؤال 4 شوازيغ لو سولفون اوتيليزي، غتقراو من طبيعة الحال هاد المعلومات اللي كاينين هنا وتختاروا المذيب المستعمل، يعني واش لو، واش سيكلوهيكزان ولا هذا. دونك من طبيعة الحال غنعللو الجواب. هنا دوني بريفمون لي بوت دون كروماتوغرافي باغ كوش مانس، يعني شنو الدور ديال الكروماتوغرافي باغ كوش مانس. انتربريتي سو كروماتوغرام، بمعنى غنديرو تعليق على هاد الكروماتوغرام. نقدروا نقولوا هذا من اش تكون الى اخره، حتى هو راه كاين في الدرس، يعني غنحط لكم اللين ديال الدرس في الديسكريبسيون. في فينالمون كالكيل لو رابور فرونتال، بطبيعة الحال حتى هو راه كاين تمرين تطبيقي في الدرس بحال هذا نيشان، فقط يعني اختلاف ان هنايا درنا المسطرة، يعني كاينه مسطرة، وبالنسبة لتماك في التمرين التطبيقي غادي تلقاو بلي كاين العبار مباشرة. يعني دابا البارتي ديال الفيزيك، دابا البارتي الثانية ديال ليكزامان هي هادي بارتي فيزيك، وغادي نبداو بلا نوتاسيون سيونتيفيك كي لوردر دو غروندور. بطبيعة الحال غنعمرو هاد الجدول. لو رايون دو لا تير مثلا نعطيو لا نوتاسيون سيونتيفيك بوي اون ديدوي لوردر دو غروندور. ونفس الشيء بالنسبة للطول ديال الرجل، مثلا كرية حمراء هذا حتى هو 55. ما تيهموناش الاسماء، فقط هاد القيم اللي تيهمونا. هنا التجاذب الكوني، تمرين ديال التجاذب الكوني البارتي الثانية سهل جدا، ما فيه حتى شي مشكل. من خلال الشكل calculer l'intensité de la force d'attraction exercée par la Terre sur télescope. هاد التلسكوب هذا اللي كاين هنا، وكنحسبوا l'intensité de la force exercée par la Terre sur le télescope. déduire l'intensité de la force d'attraction exercée par le télescope sur la Terre، يعني غادي نستنتجو فقط ملي نحسبوا هادي راه هي هادي نيت حيت يتساواو. représenter ces deux forces sur le schéma ci-dessous sans souci d'échelle، بمعنى غادي نمثلوهم في هذا الشكل هذا، نمثلو دوك جوج القوى في داك الشكل، ولكن بلا ما ناخدو سلم، يعني بدون استعمال سلم مناسب. puis la deuxième partie de l'examen c'est toujours pour la physique، يعني على 6 نقاط. étude d'un corps solide dans un plan incliné، بمعنى غادي نديرو الدراسة ديال واحد الجسم صلب فيه حركة، يعني في توازن فوق مستوى مائل. Un corps solide de masse M égale 50 grammes accroché à un fil de tension T sur un plan incliné. Les frottements sont négligeables. يعني هاد الحالة تنشوفو واش les frottements sont négligeables
ولا لا حتى هي غنحط لكم الرابط ديال هاد الفقره بالضبط، غتكون هي الثانيه في الديسكريبسيون. دونك راه كاين جوج الحالات، وكاين بالضبط هاد الشكل هذا خدمنا به في الدرس. faire le bilan des forces exercées sur il est classifié. دونك غنديرو جرد القوى، هذا هي faire le bilan des forces exercées sur S sur le solide S. il est classifié بمعنى غنديروه هنا غنعمرو الجدول مباشرة، غتعطينا القوى كاملين، كاينين تقريبا شي 3، وغتقول لنا واش كونتاك لوكاليزي ou bien contact réparti ou bien à distance. contact localisé هي تماس مموضع، وهذا تماس موزع، وهذا عن بعد، قوة عن بعد. Puis deuxièmement, représenter les forces appliquées sur le corps solide sans souci d'échelle، بمعنى غادي نمثلوهم في الشكل، في هذاك الشكل اللي كاين عندنا هنا غنمثلو دوك القوى بدون اخذ سلم. En considérant le nouveau système étudié suivant، يعني في الاول كان جسم المدروس، المجموعه المدروسه هي داك الجسم اس اللي فوق المستوى المائل. دابا في الحاله الثانيه غادي نعتبروا الجسم المجموعه المدروسه هي لو كور سوليد اس اي لو فيل، بمعنى داك الفيل فاش مشدود بجوج بهم هي غيكونوا يمثلوا كور، يمثلوا مجموعه مدروسه. دونك كلي لا فورس انتيريور دون سوكا. دونك ملي يكونوا هادوك بجوج بهم مجموعه مدروسه، غتكون عندنا واحد القوه داخليه. شناهي؟ من طبيعة الحال راه باينة غيكونوا مجموعة مدروسة، إذا قوة داخلية راه هي ديك القوة اللي تتبقى جسم على جسم واحد آخر وتينتميو بجوج بهم للمجموعة المدروسة. دونك غتكون ديال لو فيل سيغ لو كور اي لو كور سيغ لو فيل، هذه هي اللي غتكون قوة داخلية. بارتي دو، يعني دائما في نفس الفرض كاينة بارتي دو لي فورس بريسونت، وبالضبط راه حتى في، يعني غنحط لكم الديسكريبسيون ديال هاد البارتي غتكون هي الثالثه، وراه فيها التمرين تقريبا بحالو. غندوزو دابا ليكزامان جوج، يعني اكزامان جوج هو هذا. ثم ليكزامان 3 يعني نموذج 3. هو هذا نموذج 3 فيها التمرين ديال التجاذب الكوني شويه ساهل، وفيه الخدمه في نفس الوقت. وهذا فيه لي غولاسيون ا مونطري بيان ا ديمونطري بحال هادي. ثم الدوفوار رقم 4 يعني نموذج رقم 4 وهذا. هذا نموذج رقم 5 وهذا نموذج رقم 6. إذا هذا هو الأخير نموذج، يعني إن شاء الله غادي نديرو لا كوريكسيون يعني في هذا الأسبوع. ووفقكم الله، وإلى فيديو مقبل إن شاء الله.